السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ بخير هانين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. كما شفتوا معايا اليوم البنات، كما طلبوا مني متبعين ديالي، بغاو يشوفوا، قالوا لي ضروري ديرينا شي جولة عندك في الدار، وانا ما ردتش في وجهكم البنات. والله الا ما كنتش عواله باغا ندير جولة في داري، لان خاصني بزاف د الحوايج البنات، وملي طلبوها مني المتتبعين ديالي ما رداش ليهم في وجههم. وكنتمنى تعجبكم داري البنات وتقبلوا بها وتشوفوها. ايوا دابا خليكم معايا. هذه البنات هذه هي الدخلة تاع الدار، هانتوما ها الباب، شفتوا؟ هذه هي الدخلة تاع الدار، ها هي باديه من هنا. انا غنبدا معكم من الاول دخله الدار البنات. انا دايرة البنات هاد المراية راك شفتوها معايا هنايا، راه شي حاجة باقي البنات، باقي خاصني شي ديكورات وشي هذا. انا راه ما دايراش، باقي ما فرطتش كلشي. وانا البنات فاش شريت هاد الدار راه ما لقيتهاش بحال هكا، راه غيرت فيها البنات بزاف د الحوايج. راه بحال هاد الجليج هذا راه درتو انا، ما لقيتوش فيها، راه درتو انا. غنوريكم بزاف د الحوايج اللي بدلت في الدار. اجي شوفي معايا هنا، كما قلت لكم الدخلة راك شفتوها. هنايا جا الصالون على الباب البنات، الصالون حتى هو اللي بغى يشوفو راه يدخل الفيديو وغادي يشوفو، يدخل كاين في صندوق الوصف ويدخلوا ويشوفوه. راه فايته مشاركاه معاكم. هو البنات هانتوما راه مشاركة معاكم انا هادشي البنات. كاين الباركو هنايا، هذا جا في الصاله، شفتوا؟ هذا البنات هو راه غادي نغير فيه بزاف د الحوايج، وغادي تشوفوا المفاجاة ان شاء الله اللي غادي ندير فيه هذا البالكو. حتى هو غادي نغير فيه وغادي تشوفوا، غادي يعجبكم. كما قلت لكم انا راه باقا كندير شوية بشوية، كنت باغا حتى نكمل تنفرش الدار كاملة ونقادها عاد نصور لكم، ندير لكم جولة في داري. وملي طلبوها مني المتتبعين ديالي ما قدرتش نرد عليهم في وجههم. ايوا البنات كما قلت لكم هذا هو البالكو هنايا جا في الصالون صافي. وهنا دابا غادي نمشي معكم تشوفوا معايا. كما قلت لكم البنات هنا كما شفتوا معايا الدخلة تاع الباب، ها الصالون جا هنايا في الدخلة ديال الدار، شفتوا؟ هنايا دايرة هنايا هاد دايرة ال décoration شوية، ماشي شي حاجة باقي البنات. كما قلت لكم غتشوفوا معايا الجديد ان شاء الله. باغا نغير بزاف الحوايج. وهنايا البنات كما قلت لكم هاد البيبان كاع ما لقيتهم انا، هاد البيبان لقيت بيبان اخرين، انا عاودت الدار كاملة عاودت ليها البيبان بحال هذا البنات. هانتوما انا هذا درتو سكة، شفتوا؟ هذا درتو سكة البنات، شفتوا بحال هكا. اصلا ما بغيتش انايا ندير الباب العادي اللي كيتحل، من احسن بغيت ندير هاد السكة باش هادشي، شفتوا؟ يعني خلى لي حتى الكوزينة خلى اتساع. ايوا كنتمنى يعجبكم الذوق ديالي البنات، واللي شاف شي حاجة في داري وهذا بغى ينصحني ينصحوني اشنو اللي عجبكم، اشنو اللي ما عجبكمش، شنو اللي تزيدي النصائح. كل واحد الذوق ديالو، كل واحد وهذا. انا البنات هذا قبلوا بيا غير الذوق ديالي. ايوا البنات دابا هذه هي الكوزينة، كوزينه متواضعة ديالي قبلوا بها. هو البنات انا نهار الاول فاش دخلت هنايا كما قلت لكم للدار ما لقيتش حتى هاد الجليجه البنات اللي في الحيط، راه ما لقيتوش. هذا درتو انا، ما لقيتوش، درتو انايا. الجليج هذا راه درتو كامل في الدار، هاد الجليج اللي في الارض درتو كامل في الدار، درتو كامل. يعني ماشي درت كل حاجة وكل شكل، كل بيت ولا هذا كل شكل بوحدو، يعني درت كامل الدار نفس اللون نفس هذا. انا البنات خصكم مضروب على ال gris، عزيز عليا ال gris بحال كنموت عليه، الابيض كيعجبني. ايوا قلت لكم البنات هذه هي الكوزينة، وهذه هي الكوزينة البنات ديالي. هذه حتى هي فاش سميتو فاش دخلت للدار حتى هي شريتها طالعه صراحة، وصدقات ليا زوينة البنات. وشحال من اخت كتسولني على هاد الكوزينة البنات بشحال شريتها. شريتها ب 2600 اورو باش خديتها، لقيتها offerte كانوا دايرين 60%. صراحة عندها العود واعر، يعني شريتها كاملة. وسميتو خديت فيها ال micro-ondes، هذا ال micro-ondes، الفران، الثلاجة، سميتو صافي. المهم شو هذه كاملة. صافي. وخديت فيها هاد الماكينة ديال الماعن، صراحة حتى هي صدقت ليا زوينة البنات. عرفتي راه هاد الكوزينة البنات راه خديتها دابا شي 4 سنين وقيله، شي 4 سنين، خديتها كاملة complète كاملة صافي. شنو اخر ثاني؟ فكريني هبه، فكريني اختي. كما قلت لكم البنات، انايا هاد السدادر ما كانوش عندي، كنت انايا دايرة غير هاد الطابله. هاد الطابله البنات هي خديتها من ريتشي كازا، خديتها من ريتشي كازا. كتفصل هادي. كتفصل وكتزاد، راها كبيرة، راه كتزاد. كتزاد. كتخديتها وصافي. ومن بعد البنات انايا حنا كعرفتونا المغاربة ضروري كنبغيو السدادر، انا عزيزين عليا السدادر صراحة. ودرت هاد التفريشه بحال هكا، كناكلو هنا، كنفطرو، كنتغداو، يعني صراحة زوينة. باقا ليا غير واحد التلفازه البنات غادي نديرها ان شاء الله، باقا شحال من حاجة كما قلت لكم ما درتهاش. والكوزينه البنات هي خديتها من ريتشي كازا، عندك الكوزينة والطابله خايداهم من ريتشي كازا، وبيت ولادي تما خايداهم، تا هو خايداه من ريتشي كازا. شنو اخر ثاني؟ المراية البنات هي خايداها من ريتشي كازا. المهم خديت منها بزاف د الحوايج صراحة، عندهم ال qualité البنات صراحة زوينة، ديك ريتشي كازا واعرة، وكيديروا فيها ال sconto. والبنات هاد التريه حتى هي خديتها من ريتشي كازا، هاد التريه حتى هي خديتها. ودابا البنات غتشوفوا معايا البالكو. شفتوا نتوما البالكو عندي الصراحة، واخا كيبان في التصوير ما كيبانش عاطي حقه، راه كبير البنات كبير. وهنايا البنات هاد الشرجم هذا راه ديال بيت ولادي، ديال بيت نعاس ديال الدراري، كاين هنايا خارج هكا في البالكو صافي. وانتم شوفوا هنا الطبيعة البنات، طبيعة زوينة غزاله، شفتوا غزاله. وهنايا ال calme، وتا هاد الجيران الصراحة العمر ليهم الدار اللي انا ساكنة معاهم هنا في ال palace، صراحة مزيانين معايا، اغلبية غير طاليان، انا اللي مغربية هنايا. ايوا البنات دابا حنايا دابا شلنا الكوزينة، باقا لينا البنات غنوريكم دابا بيت الدراري، اجيو معايا تشوف. ايوا البنات كنقدم لكم بيت ولادي هو هذا. هانتوما شوفوا هادو، انا عندي كما عرفتوا راه غتكونوا الاغلبية اللي كيتفرج فيا راه عارفين عندي جوج وليدات باقيين صغار شوية. دايرة لهم انايا البنات، ما بغيتش ندير انا الناموسيه، كاين اللي كيدير عا الناموسيه ديال البلاصة، انا البنات كنت نستغل الفرصة حيت ما غيبقاوش الوليدات صغار غادي يكبروا، فهمتوا؟ انا هذا هو العقلية اللي فهمت انايا، يعني غادي يكبروا، قلت من الاحسن غنستغل الفرصة غناخذ لهم ناموسيات مسيسين كبار غيبقاو عندهم مع المدة. سميتو هذا. و اصلا انايا البنات فاش دخلت هنايا فاش شريت الدار وجيت كنفرش فيها ما كنتش دايرة انا هاد البيت، راه غادي تدخلوا تمشيو لصندوق الوصف وغادي تشوفوا الفيديو، انا ما كانش عندي هاد البيت نعاس، دخلوا اللي بغى يتفرج في البيت كيفاش كان عندي راه غادي يدخل. وعاود غيرته، سمعتوني، عاود غيرته. كنت البنات انا عندي غير هاد الناموسيه هنايا كديرها وحده هنايا، ودايره البنات هنايا هاد الماريو، هذا كان هاد الماريو كان هنا، وهنايا هذا ما كانش، وهذا ما كانش، وهذا حتى هو ما كانش. كنت دايرة الناموسيه فوق بحال هكا، وكنت في القنت هنايا في هاد الجنب هنا دايرة الدروج، كاينين الدروج كيطلعوا. انا يا البنات ودايره غير لي طو غير ديال بلاصة، ماشي بحال دايرة هذيك مخليها. وهي المشكلة اللي لقيتها البنات، انا لقيت كيجيو عندي الوليدات الصغار كيجيو كيطلعوا كيبقاو يتخبطوا، كنقول شي نهار يطيح شي واحد غيتهرس من ولادي النيت كيطلعوا يديروا. صافي عاود بدلت هذا الفكرة، صدقت حيدت سميتو هذا وهذا وهذا، حيدتهم وعاود غيرت انايا. عاود مشيت نيت هدريت شي كازا، هضرت معاهم قلت لهم داكشي اللي بغيت، صافي عاودوا فصلوا ليا هاد الناموسيه، فهمتوا، عاودوا فصلوها لي. واخا طلعت ليا شوية الثمن زايد بحال درت في الثمن ولا ماشي مشكل، المهم غيبقى عندي يعني ما غاديش ندم عليه. صافي البنات، وهنايا راه الشرجم هنايا، هانتوما كتشوفوا معايا هنا الشرجم كما قلت لكم، هذا راه خارج في البالكو، هذا الشرجم ديالهم. وهنايا دايرة هنايا من الماريو، زدت انايا حنا مضروبين على الماريوات. هنايا زدت هاد البلاصة، زدت فيها الماريو. كان قال لي انايا ديك سميتو السيد اللي مشيت عنده كان قال لي ديري غير scrivania وهذا، وانا قلت له انا لا، ضروري استغلت الفرصة وزدت هذا تا هو زدتو. المهم نافع ليا البنات، انا مديره فيه اغلبية شي ديال هادشي ديال المانط، نافعني جامع ليا. و هنايا scrivania وهذا هانتوما غتشوفوا معايا كيديروا في مكتوبتهم، كيحفظ فيها ولدي اكثر، ولدي الكبير هو اللي تيجلس هنايا. ايوا البنات هانتوما كما قلت لكم هذا هو بيت الدراري، شفتوا معايا. فوتينا غير الصالون هكا. المهم هذه هي الطواله هنايا، المرح هنايا، هذا المرح حتى هو البنات راه بغا نغيرو، غندير شي décoration هنايا. المهم بزاف د الحوايج البنات باقي خصني نغير في الدار. هنا البنات جا بيت النعاس ديالي. ايوا البنات مرحبا بكم في بيتي، نتمنى يعجبكم. ايوا هذا هو البيت ديالي البنات، شفتوا. نتمنى يعجبكم. كما قلت لكم ما قدرتش نرد في وجهكم المتابعين صراحة، كاع كما قلت لكم انا باقي لي بزاف د الحوايج، قلت نعس هو باقي فيه بزاف د الحوايج خصو يتغير. هذا هو البيت نعاس. وهنايا البنات شوفوا على كيطل على الطبيعة اللي كيطل عليها نتوما. هما الصراحة كاع البيوت نعاس عندي انا، بيت لا كوزينه لا صالون كيطلعوا على الطبيعة. شفتوا الطبيعة كي دايرة البنات، شوفوا هنايا كي دايرة الدنيا والكالم، غتسمعوا الصقيل في هذا الفيديو. شفتوا؟ وشوفوا هانتوما الشراجم قداش هنا مديرينهم كبار هنايا. حتى البيت البنات هما هنايا في الطاليان اغلبية كيكبروا بيوت النعاس. نتوما غتشوفوا معايا الصراحة، واخا بان ليا في التصوير انا البنات هكاك بان لي ما تيبانش كبير بزاف، اما هو في الواقع راه كبير كبير البنات. ونتمنى لو عجبتكم شي حاجة قولوها ليا، بان لكم شي تغيير خاصني نغيرو قولوه ليا. المهم نتوما يا غتشوفوا معايا. وهنايا البنات هاد البلاصة عندي هادي خاوية، نتوما بغيت الراي ديالكم ضروري تقولوا لي وتنصحوني في هاد البلاصة. انا بغيت ندير شي بلاكارات، كل واحد وكيعطيني النصيحة ديالو، باقي ما عرفتش، باقا ضايخه، باقا ما عارفاش اشنو ندير هنايا البنات. بغيتكم تنصحوني اشنو غندير هنا. باقي عندي هنا تيساع، شفتوا. وهنا البنات كاين البانيو البنات باقي ليا ان شاء الله، هو اللي باقي ليا دابا غادي نعاودو، غادي نصلحو كامل البنات. هادشي اللي كتشوفوا فيه كله غادي يحيد، ما غاديش يبقى كلشي هادشي الجليج وهادشي، حيت ملي دخلت لقيت انا بحال هكا البانيو، لقيتو بحال هكا، يعني باقي ليا هو اللي باقي ليا اغلبية، هو ان شاء الله اللي غادي نبدا به. ملي غادي نبدا نصلح فيه الاصلاحات ديالو غادي تشوفوا غادي تا هو غيتغير فيه بزاف د الحوايج البنات الصراحة. انا البنات هذا ديال العمان عندي، هذا عندي الصراحة صغير. هاد البلاصة البنات هنا عندي هنايا في الدوش الصراحة صغيرة، علاش انا بغيت نحيدو غادي يريب كامل هاد الدوش، وغادي نزيد فيه، هنايا. هادو تما غيتحيدو، غادي نحاول بزاف الحوايج غادي نغيرهم بلا ما نحرق المراحل. غتشوفوا معايا ان شاء الله الدوش كيفاش غادي يكون. قول السلام عليكم. لاباس؟ انت امي يلاه جا مسكين من المدرسة ياك، توحشتيني؟ ايوا هانتوما خواتاتي، هادشي ما خدمت عليكم حتى شي حاجة، هادشي اللي كاين، نتمنى يعجبكم. ايوا البنات صافي ما خدمت عليكم حتى شي حاجة، شفتوا معايا داري، كنتمنى تعجبكم يا ربي. وما تنساونيش البنات من les likes، وراه الصراحة كتشجعوني بزاف والله. الا عرفتي وليت كندخل ونشوف كومونتيرات زوينين الصراحة، والله الا وليت كنفرح. والبنات كما قلت لكم غتشوفوا معايا بزاف د الحوايج زوينين وشي مفاجآت غتشوفوا معايا ان شاء الله. انا لا وعدت راه حتى ننفذ البنات، ومازال غتعرفوني ما هنا لقدام غتعرفوني كما قلت لكم. واللي بغى يجي عندي مرحبا به، اش خلاتكم نزهه، اللي بغى يجي عندي مرحبا، قالت كيجيو عندي بنيات تهلا فيهم، وراه ماشي هضره البنات، راه مكم نزهه دابا تعرفوها مع الايام الصراحة، راه مرا ونص. ايوا البنات، دابا ما بقى لي الا نقول لكم الا عجبكم هذا الفيديو كتبوا لي في الكومنتيرات و like البنات باش الفيديو باش يطلع، وماشي كنبزز عليكم ولا شي حاجه. المهم الا كان شفتوا الفيديو البنات كيستاهل وهذا ما فيها باس، تعاونوني انا باش طلع هاد القناة. الصراحة ما بانش لكم البنات هاد الفيديو ما عجبكمش ولا هذا، ماشي مشكل، الدنيا هانيه، ما عندي حتى شي مشكل. ودابا البنات ما بقى لي الا نقول لكم مع السلامة الى فيديو لاحق ان شاء الله. السلام عليكم.